لما دخل الأب على ابنه كان الابن منهار، واقف في زاوية من الغرفة بيبكي، منهار، عيونه حمرة من كتر البكا، بيبص لباباه نظرة عتاب. انت ليه ما قلتليش انه مات؟ ليه ما عرفتنيش انه مات؟ سألتك 100 مرة وما قلتليش انه مات. عرفني، كنت قلتلي، كنت عرفتني، بدل ما امشي في الشارع واكتشف في كل لحظة انه مات. إجابة الأب كانت إجابة كلها تفاؤل وكلها حنان وكلها حب، خلت الابن بعد ما كان منهار وبيبكي بقى مبسوط وصحى الأمل جواه مرة تانية. إيه قصة الأب ده؟ إيه قصة الابن ده؟ مين عمر ده؟ خليكم معايا مع أحمد مصطفى وقناتكم نفسك. اوعوا تروحوا في أي حتة. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم حبايبي الكرام، لقاء متجدد مع حضراتكم دائما. والنهاردة مع قصة جميلة قوي قوي قوي، عجبتني جدا، دخلت جوه قلبي وحبيت أشاركها مع حضراتكم. قصتنا النهاردة مع أب رجع من الشغل في يوم من الأيام وهو عنده ابن واحد وثلاث بنات. كان كل يوم هذا الأب متعود إن هو ينام مع أولاده ويقعد يحكي لهم قصص. اليوم ده لما رجع الأب من الشغل لقى مراته بتفتح باب البيت وكشفة وشها وشكلها قلقانة جدا وشكلها في غاية الفزع والقلق والخوف. قالت له الحق ابنك. قال لها ماله؟ قالت له ادخل شوفه في الأوضة. دخل لقى الولد قاعد مزوي في ركن من الأوضة قافل على نفسه، قاعد يعيط ويبكي. ولما عرف ان بابا اللي دخل عليه بص له وقال له ليه ما قلتليش؟ سألتك كتير، كنت عاوز اعرف، كان نفسي اعرف، انت ليه ما بتكونش مردتش عليا؟ ليه ما قلتليش انه مات؟ نفسي كنت اعرف انه مات. بص الراجل لابنه، زوجته ابتدت تنهار وتعيط. قالت له لجوزها ممكن نتكلم بره شوية؟ خدت زوجها وخرجت وقفلوا على الولد. بعد ما بص لأبوه بصة قتلت أبوه 1000 مرة، خرج الأب وقفل على الولد وراح لزوجته. لها إيه اللي حصل؟ إيه اللي حصل؟ قالت له ابنك على الحالة دي من الصبح، وبعد ما جينا من بره قعد القعدة دي وقال لي ليه ما قلتليش إنه مات؟ ليه ما قلتليش إنه مات؟ لها مين؟ قالت له عمر بيقول لي ليه ما قلتليش إن عمر مات؟ الأب قال لها ياه، وصلت المرحلة لكده؟ قالت له خرجت النهاردة معاه وانا بتمشى في الشارع حصلت حاجات كتير. قال لها استني الاول اما احكي لك، انت ما تعرفيش نص القصة الاولاني، اللي بتحكيه لي ده النص التاني من القصة. النص الاول فاكره لما كنت كتير بسيبك واقول لك انا اروح انام مع الولاد، بحب انام في وسطيهم واحكي لهم حكايات. قالت له ايوه كنت بزعل منك، بس لما كنت ادخل الاقيك ملموم في وسطيهم وملمومين عليك وبتحضنوا بعض وبتحكوا كنت بفرح قوي، كنت برجع مش زعلانه. قال لها كنت بحب انام في وسطهم انا كده بطولي وهم صغيرين جنبي واحتويهم واقعد معاهم واحسسهم ان انا كل حاجه في الدنيا. كانت بنتك الكبيره تحب قصص سيدنا يوسف، وبنتك التانيه تحب قصص سيدنا موسى، وبنتك التالته تحب قصص سيدنا عيسى. وكان ابننا ده ما بيتكلمش خالص، اي قصه احكيها كان كويس. كنت احكي قصه سيدنا موسى بنتك تقول لي ايوه قصه الراجل الطيب والراجل الشرير، كنت احكيها وكانوا يفرحوا قوي وينبسطوا. في ليلة من الليالي وأنا قاعد لقيت ابني بيقول، وأنا كنت دايما أسألهم عايزين قصة مين؟ هي تقول موسى، التانية تقول قصة عيسى، سيدنا موسى أو سيدنا عيسى. لكن في يوم فوجئت وهو كان عمره ما بيتكلم، قال لي احكي لي قصة سيدنا عمر. استغربت، أنا عمري ما جبت سيرته قدامه. إيه الحكاية؟ معرفش، ولحد دلوقتي أنا معرفش. لكن قال لي احكي لي قصة سيدنا عمر. ارتجلت قصة من قصص سيدنا عمر وقد إيه كان بيساعد الناس، والست اللي كان بيشيلها الأكل ويوديه لها والمساعدات يعني سيدنا عمر سيرته ملقى بالقصص الزاخرة. حكيت له القصة، انبسط بيها قوي وفرح قوي، وأول مرة حس إن هو كان سعيد جدا جدا اليوم ده. بعد ما ناموا كلهم وقمت وكملت نوم معاهم او جيت نمت جنبك ايا كان، تاني يوم جيت بحكي فعايزين ايه يا ولاد؟ فقالوا كل واحدة فيهم اللي هي عاوزاه، لكن هو قال لا انا هحكي لكم قصة سيدنا عمر. فانا بصيت هتحكي لنا ايه؟ سمعتها فين وقريتها فين وعرفت ازاي؟ قال انا هحكي لكم قصة سيدنا عمر. ولقيت الولد بيحكي قصة سيدنا عمر اللي انا حكيتها امبارح بالشعرة، ما فوتش حرف من اللي انا حكيته.
قالت له ازاي؟ قال لها ما اعرفش. حفظها ازاي وعرفها ازاي وحكاها بالنص ازاي؟ ما اعرفش، لكن هو حكاها بدون ما يغلط ولا غلطة. استغربت جدا. وبعد كده ابتديت انا اقرا في قصه وسيره سيدنا عمر، وكل يوم اجيب لهم قصه عن تقواه، عن زهده، عن ورعه، وعن شجاعته. قصه سيدنا عمر لا تكل ولا تمل من تكرارها والحكاوي عنها، الى ان اصبح كل ما احكي قصه تاني يوم يحكيها هو بالنص. هو ده اللي انا اعرفه. اخر مره امبارح حكيت ايه اللي حصل النهارده، قالت له احكي لك انا. احنا خرجنا في الشارع، اول ما خرجنا لقى ست غلبانه مسكينه بتشحت. فقال لها ايه ده؟ انت بتشحتي ليه؟ هو فين سيدنا عمر؟ بعد شويه مشينا لقى راجل مليان كده وعضلات وبتاع، وماسك راجل ضعيف بيضربه وبيهينه وبيقل في قيمته. قال له انت بتعمل كده ازاي؟ وقعد يصرخ يا جماعه فين سيدنا عمر؟ فين سيدنا عمر؟ يوقف الراجل ده عند حده. الناس بقوا يبصوا لي، طلعت اجري. الناس بقت تبص لي. جيت وصلت عند البيت لقيت مرات البواب بتوقفني: يا مدام يا مدام الحقي جوزي في المستشفى ومحتاجين مساعده، ارجوكي محتاجين فلوس لان محتاجين نجيب له دواء. فقعد يصرخ ويقول لها جوزك محتاج ليه؟ امال فين سيدنا عمر؟ فين سيدنا عمر؟ بص لي كده وقال لي: واضح ان مفيش سيدنا عمر، واضح ان سيدنا عمر مات وانتم مخبيين عليا. قال لها: افتكرت دلوقتي في مرة سألني هو سيدنا عمر عايش ولا ميت، اتهربت منه. وقال لي سؤال تاني اتهربت منه. بقى كل يوم يسألني سيدنا عمر مات واتهرب منه. مش ملاحظة ان انا بحاول ما نمشي جنبهم كتير زي الاول؟ قالت له ايوه. فعلا ملاحظة كده واستغربت، افتكرت ان انا وحشاك. قال لها لا. بقى كل مرة يسألني السؤال ده، ولما حسيت انه اتعلق قوي بسيدنا عمر خفت اقول له انه مات عشان ما يتصدمش وتبقى صدمة عاطفية وهو في السن ده. للأسف ابنك اتعلق بسيدنا عمر. يا ريت احنا كمان نتعلق بسيدنا عمر، نتعلق بسلفنا الصالح، نتعلق بتاريخنا الزاهر. سيدنا عمر ذكراه بس، قصته بس، وعندنا في تاريخنا الإسلامي آلاف من القصص. أيوة آلاف. اقرأ سير أعلام النبلاء، اقرأ سير صفوة الصفوة، اقرأ أسد الغابة في معرفة الصحابة، اقرأ الإصابة في تمييز أو معرفة الصحابة، اقرأ في علم الرجال، اقرأ في الجرح والتعديل، هتسمع قصص يا جميلة قوي عن تاريخنا الزاهر. طفل صغير اتعلق بسيدنا عمر فكان ده وضعه، قعد يصرخ الولد ويقول فين سيدنا عمر؟ يبقى كده سيدنا عمر مات. لا خلاص سيبيني ادخل عليه. فتح الباب ودخل على ابنه. ابنه لسه بيبص له نظرة احتهاء: ليه ما قلتليش ان سيدنا عمر مات؟ ليه ما عرفتنيش كده؟ قال له حبيبي تزعلش، تعالى يا حبيبي. حضنه، بص في عينيه، قال له عندي ليك خبر جميل قوي. انت عارف ماما حامل، ان شاء الله هتولد عمر. ضحك الولد، فرح، قال له عمر بن الخطاب؟ قال له ايوه يا حبيبي، اوعدك ولو ولد هسميه عمر، سميه عمر بن الخطاب، وان شاء الله لن نعدم عمر. إذا مات عمر فهناك ألف ألف عمر. أمتنا لن تضيع، أمتنا لن تفنى، أمتنا أمة الحق، سنظل على الحق. اللهم ارزقنا بعمر ومئة ألف عمر. اللهم أقم هذا الدين وانصره يا رب العالمين. أتمنى نفكر في القصة كويس، ونحاول نحكي لأولادنا عن سلفنا الصالح، نعرفهم إحنا محتاجين قوي يبقى فينا ألف ألف عمر. يا ريت، مش كتير على ربنا. اترككم في رعاية الله وأمنه. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.